السلام عليكم، كي دايرين الاخوان اخوات؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير ان شاء الله. بالنسبه لهذا الفيديو هذه ان شاء الله غادي نهضروا على عملة الالكترونيوم وكيدير تعدن، وغادي نشرحوا فيها شحال من حاجه. اول حاجه نتمنوا تابوناو معنا في القناه وتبارطاجيو لي فيديو اللي كتفرجوهم، تبارطاجيوهم مع صحابكم، ونتمنوا تقولوا لهم يتابوناو معنا. كما كتشوفوا مازال ما عندناش حتى 300 واحد هنايا، نتمناو نوصلوا على الاقل بعدا واحد 400 واحد وان شاء الله. كما غادي تشوفوا الكترونيوم دخلت المنصه البارح بالليل، غادي نوريها لكم ان شاء الله من منصه دخلت لها. اول حاجه كما كتشوفوا هذا هو كونت ديالي في الالكترونيوم، عندي تقريبا 20,000 حبه من الالكترونيوم. هذا بالنسبه للريفيرال، هذا لي بونيس. اول حاجه كما كتشوفوا هنايا لي واليت، كما كتشوفوا هنايا كتكليكيو هنايا باش تخرجوا لي واليت ديالكم. انايا خرجت الواليت ديالي كما كتشوفوا، كتكليكيو هنايا كيخرجوا لكم واحد الشاشه صغيره بحال هكا. كما كتشوفوا هنايا كتفوتوا بحال هكا، كما كتشوفوا كديروا بحال هكا، كتحاولوا كما كتشوفوا هي لي واليت تشارجات هنايا. غادي نكوبيها في البيسي، من بعد نكوبيها في شي يو اس بي ولا شي بيسي اخر، ولا ديرها في الجيميل ولا الهوت ميل. المهم خص بنادم يكوبيها. كما غادي كما كتشوفوا هذه هي الواليت. كما كتشوفوا هادو غادي يكونوا راني مدرقهم باش ما يشوفوهمش، لحقاش الاخوان الا داو لكم هاد الكود يقدروا يتعاملوا بلي واليت ديالكم، يتعاملوا بالواليت ديالكم. بلي اي واحد وراه هاد لي كود هادو، هذا وهذا اللي هنايا، راه يقدر ياخذ لكم لي واليت ديالكم. هذا هادي واليت نتاع الديبوزيت. كما غادي نبداو بالتعدين غادي نحتاجو هاد لي واليت هادي ماشي مشكل، ولكن هادو هنا اللي الفوق ما خصكمش توريهم لشي واحد. كما كتشوفوا انا هنايا راني غادي ما غاديش يبانوا لكم. هادي خصكم تكوبيوها وتدشوها في تدشوها، غادي نحتاجوها ان شاء الله. حاجه اخرى كما كتشوفوا هنايا، باللي حتى دابا مازال ما نقدروش نخرجوا هاد لي توكن اللي عندنا هنايا لهاد العمله الالكترونيوم، مازال ما تخرجوش نقدروا نخرجوها للمنصه. كما كتشوفوا المنصه هذه هي المنصه هذه هي كريبتو بيمين. اللي بغى يتسجل فيها غادي يلقى الرابط تحت الفيديو، يلقى الرابط تما يكليكي ليه غادي تخرج له المنصه يتسجل. كما كتشوفوا هي الالكترونيوم، غادي نشوفوها شحال دايره.
العملة من دخلت للسوق البارح دخلت ب500 دولار، 500 دولار باش دخلت من البارح، ولكن بقات غادية وكتهبط غادية وكتهبط. دابا راها دايرة تقريبا واحد راه هبطات بزاف. دابا راه دايرة تقريبا واحد كما كتشوفو 0.074. حنايا كنا شريناها في 0.01 هكذا، شريناها من السيت ديالهم. دابا راه دايرة 0.07 تقريبا مضروبة واحد 7 المرات ولا ان شاء الله. مازال غادي تطلع، مازال غادي تطلع. المهم الحمد لله بعدا هي هبطت في المنصة كما كتشوفو. المرة الأولى باش دخلت صفر، ها هو الثمن اللي دخلت به. شوف تقريبا هاد الثمن هذا يعطي تقريبا شي 500 دولار باش دخلت المنصة، ولكن ضروري ما تهبط، ميمكنش تدخل بهاد الثمن كما كتشوفو 481 دولار، ولكن هبطت. نتمنوا من الله طلع، نتمنوا من الله تزيد طلع. دابا الاخوان اللي غادي نشرحوا، دابا الاخوان اللي باغيين يديروا الماينينغ يعدنوا هاد العملة هذا. اول حاجه كتكليكي هنايا كيخرج لك هاد الصفحه بحال هكا كما كتشوفوا هنايا. اللي عنده الويندوز بالنسبه حنايا اكثريه كاع البيسيات اللي غادي يكونوا الويندوز. وكاين هذا كاين اللي عنده هذاك الفيستا، ولا عنده باك. المهم حنا غادي نشرحوا على الويندوز اكثريا. الاخوان عندهم كلشي عنده تقريبا الويندوز، وغير بحال تقريبا بحال المهم الاخوان اللي عندهم الويندوز غادي كليكي هنايا، غادي يخرج له واحد الرابط كما كتشوفوا. انا متيليشارجيه يخرج له واحد الرابط كتشوفوا بحال هذا. هو غادي كليكي عليه، غادي يخرج له بحال هكا يدير وي. كما كتشوفوا هنايا غادي دير نيكس انستالي. انا محيت انستالي، ما غاديش انستالي لي مره اخرى. حيت ما انستالي كي غادي دير نسكنيك غادي يخرج لك بحال هكا الكترونيوم كما كتشوفوا. هذه هي كما كتشوفوا هنايا كليكات راني بديت التعدين فيها. اول حاجه واش خصنا نديرو هنا، خصنا كما كتشوفوا خصك دير الواليت ديالك. الواليت ديالك هذه هي الواليت ديالك هذه هي. وكما كتشوفوا هنايا راه 3 نتاع السطور، السطر الاول الثاني الثالث. ما خصكش تخليها هكا، غادي تخرج بحال هكا كما غادي تشوفوا معنا دابا. كي غادي نديرو لها غادي نكوبيو السطر الاول بحال هكذا ونديروه تمايا، ونكوبيو السطر الثاني بحال هكذا، ونكوبيو السطر الثالث بحال هكذا.
غادي تكون هذه هي الواليت كوبيها كاملة بحال هكذا، وغادي تحطوها هنا، تجي تحطها هنا. بالنسبة لهنايا غادي تشوفوا اللي قريب لكم، كاين هنايا كما كتشوفوا اسيا ولا اوروبا ولا امريكا. بحال انا داير هنايا اوروبا، تكليكي هنا صافي غادي يبدي تعدل كما كتشوفوا. هي كتبدي تعدل كيدلك هنايا. انا عاد بديت دابا، تقريبا عاد دابا بديت باش تعرف واش بديت التعدين ولا لا. كما انا ها هي هنايا كتجي هذه هنايا كدير الادريس ديالك، الادريس ديالك هنايا كما كتشوف. انا مازال ما تعدل والو، مازال ما داير لستا شي حاجه هنايا. ان شاء الله من هنا لبلاتي شويه نعاود نفيريفيو نشوفو واش غادي يكون تعدلنا شي حاجه ولا لا. احنا رجعنا لكم الاخوان دابا كالأذان يأذن. صافي كتخليه يتأذن و كيك الاخر كتدخل تشوف في السيت ديالك، كتدخل تشوف في السيت واش دخلت لك لي توكن ديالك. نرجعو للسيت، كيبان لك هنايا لي توكن ديالك واش دخلوا ولا مازال. حتى لدابا مازال ما دخل والو. غادي نخليو ان شاء الله واحد نص نهار ولا غدا ان شاء الله غادي نديرو فيديو اخر ونقول لكم واش دخلوني لي توكن ولا لا. علاش انا شاك حيت هنايا دايرين اوروبا واسيا وامريكان، ما دايرينش افريقيا. ما حتى لدابا مازال ما عرفتش واش تقدر تعدلنا على هاد العملة هنايا ولا لا. المهم حنايا رحنا كنجربو وغادي نشوفو. انا كان قالوا لي شي اخوان بلي راه دخلا راهم داروا ماينينغ ودخلوا الارباح ديالهم. حتى دابا حنايا مازال ما عرفناش. نتمنى يكون الخير ان شاء الله. تقريبا هذا الشيء اللي كاين بالنسبه للعملات الالكترونيوم. كما كتشوف شرحناها الكترونيوم، شرحنا بالنسبه للتعدين. كدير التعدين ماشي شي حاجه واعره، كتيليشارجي هذا كيخرج لك كما هذا هنايا كما وريتكم. صافي كتكليكي عليه كيخرج لك بحال هكا. كدير ادريس ديالك. هنا كدير بالنسبه حتى هنا كدير كيكون 8 دير 2 باش ما تخرجش على الباسي ديالك. دير نمرة 2 وبدي بالتعدين. هادشي اللي كاين. حتى دابا الاخوان كنشكركم وكنشكر الاخوان اللي كيعاونونا وكي بارطاجيو لي فيديو ديالنا. كنشكرهم بزاف ونتمنى الاخوان اللي ما كيديروش اللي ما راهمش كيتفرجوا في الفيديو ديالنا وما دايرينش الابوني يتابوناو معنا. ولا كان شي سؤال ولا ما فهموش شي حاجه مرحبا بهم يلقاو الفيسبوك ديالي ولا النمره نتاع التليفون عيطوا لي مرحبا. ما كاين حتى مشكل، نقدر نساعدكم في اي حاجه احتاجيتوها. حتى دابا غادي نقول لكم الله يعاونكم وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.